كان يا ما كان في قرية صغيرة كان يعيش فيها عجوز حكيم. قرر جمع أمتعته القليلة والذهاب في رحلة لزيارة صديق له الذي كان كبيرا في السن بالفعل. بعد أيام عديدة من السفر عبر الغابات والحقول دون أن يصل إلى أي قرية أو مسكن كانت مؤانه قد انتهت، عندها رأى أخيرا كوخا صغيرا متداعيا على مسافة بعيدة، وبما أن هناك بقرة في المرج أمامه فقد تخيل أنه يجب أن يكون مأهولا، وقرر أن يطلب بعض الطعام والمأوى ليلا. استقبله مزارع منهك وزوجته ودعاه بسعادة داخل كوخهما، وشاركاه بعض الجبن والخبز القديم، وكان سعيدا بتناول وجبة معهم. فشكر العجوز الزوجين الودودين وسألهما عن حالهما في الحياة. أخبره المزارع: البقرة العجوز التي رأيتها في الخارج هي تعطينا حليبا يمكننا أن نصنع منه بعض الجبن ونستبدله ببعض الخبز حتى نتمكن من البقاء على قيد الحياة. في هذه الأثناء قد أعدوا له السرير وسرعان ما ذهبوا جميعا للنوم. في صباح اليوم التالي بينما كانوا يتناولون الجبن وبعض الخبز القديم مرة أخرى، تحدث العجوز وقال: كنت أفكر طوال الليل فيما يمكنني فعله لأشكركم على حسن ضيافتكم، وتوصلت إلى هذا الاستنتاج، وهذه هي نصيحتي التي يجب عليكم فعلها: اقتلوا البقرة في أسرع وقت ممكن. وبهذا قال، ثم شكر المزارع الحائر وزوجته مرة أخرى وودعهم وذهب في طريقه. نظر الزوجان إلى بعضهما البعض في حالة صدمة، وكانت هذه آخر نصيحة كانا يتوقعانها، ولكن نظرا لأنهم كانوا يكنون للعجوز احتراما كبيرا فقد فعلوا ما نصحهم به وذبحوا البقرة. وبعد مرور عام كان نفس العجوز في طريق عودته من زيارة صديقه، عندها قرر الاطمئنان على الزوجين الودودين اللذين أعطاه الطعام والمأوى في العام السابق. عندما وصل إلى المكان الذي كان يوجد فيه الكوخ المتهدم، رأى بدلا من ذلك مزرعة صغيرة ولكنها جميلة جدا، بها عدد قليل من الأبقار وحتى بعض الدجاج يركض بينهما في المرج، كما كان بها حظيرة صغيرة. عندها اقترب العجوز لتحية المزارع، تعرف عليه المزارع على الفور ودعا زوجته لإعداد الطاولة لهما، وكانا متحمسين للغاية. وبينما كانا يتناولان وجبة بسيطة ولكنها ممتازة، أخبره المزارع بالفعل أنه قدم لهم أفضل نصيحة، وقال: بعد أن ذبحنا البقرة قررت أن أذهب إلى السوق لبيع اللحوم التي لن نحتفظ بها لأنفسنا، وهناك التقيت بأشخاص جدد ومناسبات جديدة ساعدتنا على تحسين وجودنا والسعي أكثر قليلا كل يوم. البقرة العجوز المسكينة مع حليبها سمحت لنا بالبقاء على قيد الحياة بطريقة ما، ولكننا الآن نعيش أخيرا بشكل حقيقي. كما ترى في الحياة وفي حياتك، إذا كان هناك شيء يعيقك ويمنعك من التقدم، وإذا كان هناك عائق يقف في طريق تحقيق أهدافك، فعليك التخلص منه دون تردد. قد يكون هذا الشيء هو عادة سيئة أو حتى فكرة سلبية تحجب رؤيتك وتمنعك من التفكير الإيجابي. إذا كنت تعيش في منطقة الراحة حيث تشعر بالراحة والأمان ولكنك لا تحقق أهدافك الحقيقية، فعليك الخروج من هذه المنطقة والتحرك نحو الحياة الحقيقية. ابدأ في استكشاف أفق جديد، وتحدى نفسك لتحقيق أحلامك وتحقيق إمكاناتك الكاملة. الحياة لا تتوقف عند حدود المنطقة الآمنة،
بل تكمن الحياة الحقيقية خارج تلك الحدود، في عالم مليء بالتحديات والفرص. لذا كن جريئا واستعد لمغامرة جديدة، وتذكر دائما أن النجاح يبدأ عندما تخرج من منطقة الراحة وتبدأ في التحرك نحو أهدافك بثقة وإصرار. في يوم من الأيام عاش هناك رجل حكيم جدا، كان عمدة قرية محلية، وكان الجميع يحترمه، وكانت آراؤه محل تقدير، ولكن ابنه كان كسولا جدا ويضيع وقته في النوم وقضاء الوقت مع أصدقائه. لم يشكل أي قدر من النصائح أو التهديد أي فرق بالنسبة له، فهو لن يتغير على الإطلاق. ومع مرور الوقت تلاشى شباب الرجل الحكيم مع تقدمه في السن. بدأ يشعر بالقلق على مستقبل ابنه، وأدرك أنه كان عليه أن يعطي ابنه شيئا حتى يتمكن من الاعتناء بنفسه وأسرته في المستقبل. في أحد الأيام دعا الرجل الحكيم ابنه وقال له: يا بني، أنت لم تعد طفلا الآن، يجب أن تتعلم تحمل المسؤوليات وتفهم الحياة. أريدك أن تجد الهدف الحقيقي لحياتك، وسوف تعيش حياة مليئة بالسعادة والفرح إلى الأبد. ثم سلم ابنه حقيبة. عندما فتح الابن الحقيبة تفاجأ لرؤية 4 أزواج من الملابس، واحدة لكل موسم. كان هناك أيضا بعض الأطعمة النيئة والخضر والعدس والقليل من المال وخريطة. قال والده: أريدك أن تذهب للعثور على الكنز، لقد رسمت خريطة للمكان الذي يختبئ فيه الكنز، عليك أن تبحث عنه، اذهب واعثر عليه. أحب الابن هذه الفكرة لأول مرة، وظن أن والده لديه فكرة جيدة له. لذلك انطلق في اليوم التالي بفارغ الصبر في رحلة للعثور على الكنز، وكان عليه أن يسافر بعيدا عبر الحدود والغابات والهضاب. وتحولت الأيام إلى أسابيع، وتحولت الأسابيع إلى أشهر. على طول الطريق التقى بالكثير من الأشخاص، وقد ساعده البعض بالطعام والبعض بالمأوى، كما صادف لصوصا حاولوا سرقته وأشخاصا يحاولون خداعه. التقى بأفضل وبأسوأ ما في الإنسانية في طريقه. تغير الموسم ببطء، وكذلك تغيرت المناظر الطبيعية معه. عندما يكون الطقس غير سار يتوقف طوال اليوم ويواصل رحلته عندما يصحو الطقس. أخيرا بعد عام طويل وصل إلى وجهته، وأظهرت الخريطة بأن الكنز موضوعا أسفل الجرف تحت الشجرة. عندما اكتشف الشجرة بدأ بحفر الأرض، فبحث فيها وبحث حولها وتحتها، لكنه لم يجد شيئا، فقضى يومين في البحث بالفعل عن الكنز. في اليوم الثالث كان مرهقا جدا، لدرجة أنه قرر المغادرة بخيبة أمل بسبب حياة والده، فتوجه عائدا إلى منزله. في طريق عودته شهد أيضا نفس المناظر الطبيعية والفصول المتغيرة مرة أخرى. توقف أيضا للاستمتاع بالزهور المتفتحة في الربيع والطيور الراقصة والرياح الموسمية. كان يبقى في أماكن فقط لمشاهدة غروب الشمس والاستمتاع بأمسيات الصيف الممتعة. الإمدادات والمؤونة التي كان يحملها قد انتهت. تعلم الصيد وعمل الترتيبات اللازمة لوجباته، كما تعلم كيفية خياطة ملابسه وإيواء نفسه. أصبح الآن قادراً على تحديد الساعة من اليوم من خلال موقع الشمس والتخطيط لرحلته وفقاً لذلك. وتعلم أيضاً كيفية حماية نفسه من الحيوانات البرية، والتقى بنفس الأشخاص الذين ساعدوه في وقت سابق. هذه المرة مكث معهم بضعة أيام وساعدهم بطريقة أو بأخرى لرد الجميل لهم. عندما وصل إلى المنزل أدرك أنه قد مر عامان
منذ أن غادر المنزل. سار مباشرة إلى غرفة والده. قفز الأب من الفرح على الفور وعانق ابنه. قال الأب: كيف كانت رحلتك يا ابني؟ هل وجدت الكنز الذي أرشدتك إليه؟ قال الابن: كانت الرحلة رائعة يا أبي، لكن سامحني لأنني لم أتمكن من العثور على الكنز. ربما أخذه شخص ما قبل أن أصل. ثم رأى الابن أن والده لم يكن غاضبا منه ومما قاله له. أجاب الأب مبتسما: لم يكن هنالك أي كنز يا ابني. قال الابن بحيرة: ولكن لماذا أرسلتني للعثور عليه؟ رد الأب: بالتأكيد سأخبرك، ولكن أخبرني أولا، كيف كانت رحلتك إلى ذلك المكان؟ هل استمتعت بها؟ رد الابن: بالطبع يا أبي، لم يكن لدي وقت، كنت قلقا من أن يعثر شخص آخر على الكنز قبل أن أفعل ذلك. كنت في عجلة من أمري للوصول إلى الكنز، ولكنني استمتعت بالرحلة في طريق عودتي إلى المنزل، وكونت العديد من الأصدقاء، وشهدت المعجزات كل يوم، وتعلمت الكثير من المهارات المختلفة وفن البقاء. تعلمت الكثير مما جعلني أنسى ألم عدم العثور على الكنز. قال الأب: بالضبط يا بني، هذا ما أردته. أردتك أن تقود حياتك بهدف واضح ومحدد. إن امتلاك هدف يسعى إليه الإنسان يمنحه دافعاً قوياً لمواجهة التحديات والصعوبات التي قد تعترض طريقه. الهدف هو النور الذي يضيء دربك في لحظات الظلام، وهو الحافز الذي يدفعك للمضي قدماً عندما تشعر بالتعب أو الإحباط. إذا واصلت التركيز على الهدف، فسوف تمتلك كنوز الحياة الحقيقية. هذه الكنوز ليست مادية فقط، بل تشمل القيم والمبادئ والأخلاق التي تبني شخصية قوية ومستقرة. عندما تكون لديك رؤية واضحة وأهداف تسعى لتحقيقها، فإنك ستتمتع بحياة مليئة بالمعنى والرضا. لا تتوقف عن الحلم والطموح، وكن دائما مستعدا للعمل بجد وإصرار لتحقيق ما تصبو إليه. الحياة مليئة بالفرص، وكل ما عليك فعله هو أن تكون مستعدا لاستغلالها والسعي نحو تحقيق أهدافك بكل شغف وإيمان. كما ترى في الحياة وفي حياتك، الحقيقة هي أن الحياة ليس لها هدف على الإطلاق غير مجرد تجربتها والنمو مع كل شيء. الغرض من الحياة هو أن تعيشها وتتذوق التجربة إلى أقصى حد، وتتواصل بفارغ الصبر ودون خوف من تجربة أحدث وأكثر ثراء. الحقيقة هي أن الحياة ليست مجرد تجربة ونمو فقط، بل هي أيضا رحلة تمتلئ باللحظات القيمة والتحديات التي تشكل طريقنا. الغرض من وجودنا هو أن نبني ذكريات لا تنسى، ونحقق أهدافنا الشخصية والمهنية، ونعيش بكل وعي وتفاؤل. إن تجربة الحياة تتطلب منا التفاعل مع مختلف الأشياء والأشخاص، واستكشاف أعماق ذواتنا بدون خوف من الفشل أو التحديات التي قد تعترضنا. إذن، لنعيش حياتنا بكل ما لدينا، ولنتجاوز حدودنا الشخصية في سعينا لتحقيق النجاح والسعادة. نحن في هذه الحياة نحمل على عاتقنا العديد من المسؤوليات والأدوار. بعضنا يلعب دور الوالدين، والبعض الآخر قد يكون معلماً، طبيباً، أو حتى فناناً. كل دور يتطلب منا أن نكون أفضل نسخة من أنفسنا، وأن نساهم بفعالية في تحسين العالم من حولنا. عندما نتبنى هذا النهج، نجد أن الحياة تصبح أكثر معنى وغنى. عندما نواجه الصعاب، ينبغي علينا أن نتذكر أن كل تحد هو فرصة للنمو والتعلم. التحديات تصقل شخصياتنا وتجعلنا أكثر قوة وحكمة.
من خلال التعامل مع الصعاب بتفاؤل وإيجابية نستطيع تحويل أي محنة إلى منحة وتجربة مفيدة. إن السعادة والرضا عن الحياة لا يأتيان من مجرد تحقيق الأهداف المادية فقط، بل من الشعور بالامتنان للأشياء الصغيرة في حياتنا، ومن بناء علاقات قوية ومستدامة مع أحبائنا. العلاقات الإنسانية هي التي تمنح للحياة رونقها ومعناها الحقيقي. الحياة هي عبارة عن مجموعة من اللحظات والتجارب التي نعيشها يوما بعد يوم. علينا أن نستمتع بكل لحظة، وأن نكون على يقين بأن كل يوم هو فرصة جديدة لبداية جديدة لتحقيق أحلامنا وطموحاتنا. لنتذكر دائما أن الحياة قصيرة، فلنملأها بالحب، الأمل والشغف. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.